رحل مهمين جدا في البحث العلمي في النيازك، على النيازك، لان هما اللي كيلقاو النيازك مباشره. حنا كنمشيو نقلبوا على النيازك، ولكن امتى كنمشيو نقلبوا على النيازك؟ حتى كيطيح شي نيزك وكيلقاوه، لقاو واحد العربون، تيقولوا العربون، واحد l'échantillon كيلقاو، عاد كيعيطوا لنا نمشيو نقلبوا معاهم وداك الشيء. ولكن هما اللي كيلقاو الاولين وهما اللي تيلقاو بزاف. اذا كيبيعوا لينا ولا كيتعاونوا معنا، يعطيونا واحد l'échantillon صغيور للبحث العلمي. فانا كنظن بلا رحل ما غاديش يتطور علم النيازك، ما يتطورش لا في المغرب لا في العالم، لان دابا العالم كلشي ولا كيشري من عند المغرب، ولا هو المهم جدا في هذا. فالرحال عندنا نقطة مهمة جدا في هذه الحلقة ديال الحلقات ديال النيازك. بعد النيازك عنده مردود مادي كينتشر في ساعة، غير واحد كيتعلم ولا جوج كيتعلموا في واحد البلاصة كيوليو ولاد عمهم والاصدقاء ديالهم وهذا. فكان واحد الانتشار قوي من 2004 حتى 2012، ولات عندنا واحد الخزان ديال الرحال شباب اللي كيقلبوا على النيازك في المغرب.